اختي شهيدة شبقى بخواني، وحتى اختي شهيدة شبقى بخواني، شبقى بخواني. يا ابويا رحت ما مصدق ومصدوم، شلون يموت ابويا البيد رباني. يا ابويا رحت ما مصدق ومصدوم، شلون يموت ابويا البيد رباني. عين الموت صلفة وتاخذ اغلى الناس، اخذ شمعات بيته ووحده خلاني. ابويا وامي ماتوا هذا امر الله، وحتى اختي شهيدة شبقى بخواني. مصيبتنا كبيرة 3 من فد بيت، قصة موتهم بجت لدفاني. يا رب العرش بالجنة حطهم فيت، انا ادري الشهيد يطبها مجاني. نالوها الشهادة وافتخر بالمات، هذول اعزاز قلبي ونصفي الثاني. ابويا الغالي انت بموتك تأذيت، اراجع ذكرياتك يعجز لساني. وامي الغالية ما مصدق تموتين، موتك صار فجأة وحيل أذاني. يا أخت العزيزة الجنة فرحت بيك، يل نلت الشهادة بأمر رباني. أريد أكتب وصية من يجين الموت، واسلمها الوصية لبيت جيراني، واكتب بالوصية لتوصل الدفان. اريد الدفنة يمهم خاف ينساني، اكتب بالوصية لتوصل الدفان، اريد الدفنة يمهم خاف ينساني. كلمات وإيداء الشاعر الشعبي أنور الشمري، الهندسة الصوتية والمونتاج أبو شاهين الطائي.